السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. شنو ذني اخوي؟ فراتيات تبيع. مخاليف فراتيات؟ اي. مخاليف فراتيات. زوج 25؟ زوج 25 بهم مجال، ذني مخاليف فراتيات. ربي يرزقك يا غالي. على راسي. تومر شيل لك فد اثنين حلوات، شيل لك اثنين حلوات تدلل. شلونك اخوي؟ شلون صحتك؟ محمد تيفي؟ محمد تيفي على اليوتيوب. هنا اخونا الغالي، تعالوا له. ربي يرزقك حبيبي. على راسي. زوج 25 وبيهم مجال، مخاليف فراتيات. هذا النيز زوج 40,000، وحده على 20 وبيهم مجال، زوج على 40,000 وبيهم مجال. وزات او بطات عراقيات. يعني حد شلون سعر هذا؟ ربع 250؟ بس شوفنا شكله بلا صح عليك. هذا سعره 250، سعره 250,000. 35؟ هذا ب 35. واحد اثنين، هذا اثنين نثيه وفحل؟ لان نثيه وفحل هامستر 35. ما مبينات، هذا ما مبين صحيح، هذا واحد وهذا واحد. سعرهم 35 هامستر. ليش هذا الهراتي؟ هذا التركي 75 بمجال. 75,000 وبمجال، هراتي تركي. مال تبزير ومال فك، بعد يفك. مال تبزير كلش حلو هذا. قدامك ستاير جاسم. جوا قلبك حبيبي، يزيد ويبارك ان شاء الله اخوي. خادم صغير انا. العفو حبيبي. والله والديك. شلون سعره حبيبي هذا؟ 15. شوفنا يا؟ شوفنا راح ينمرد يا معود. عاشت ايدك، كوجن هذا؟ كوجن. كوجن عاشت ايدك. ب 15 هذا؟ هذا ب 15. شكرا حبيبي، ربي يرزقك. تعبناك. بيت ذني اخوي، اي قناة محمد تيفي. شو ذني ب 10 اثنين، ربي يرزقك. ذني زوجين 10,000. بلبل اليف سعره 70,000. هو القفص؟ لا واحد. بدون قفص 70,000. صاحبه يقول اليف وفول على التغريد. زوج على 10 بيعه واحدة ذن يا رافع. هاي على 13,000 بيعه واحدة. حلوة حلوة وعدله. طواير بحل حبيب؟ طواير بحل؟ اي طواير بحل. عمر ما سطح. تك على ايش قد حبيبي؟ تك على 4. تك على 4. هاي شلون سعرها؟ 35 بمجال الطيبين. شو يسموها هاي؟ بيت الجاني لبخ. بيت الجاني لبخ 35 وبها مجال. بصر 25 وما واحد. ان شاء الله تبيعها بالسعر. والله قدامك ابو جاسم. ذهب صافي. والله. هذا اللي زوجي 80,000. زوجهن 80,000. هذا اللي زوجهن 8,000 وبيهم مجال زبيريات. هيك على 4. هذا اللي مساكي نجفيات زوجهن 25,000. وهذا الكمرلي ب 10. بس المساكي 25 حبيبي. بيت زوج اخويا؟ 25؟ زوج 25. امهات عيون السود ذني. طيور نظيفة وحلوه. هنا اي زوج يعجبكم سعره 20,000، التيك على 10. بهن رمانيات، بهن بصافر، بزارق، شمعيات. تيك على 10، زوج 20. هنا فرخات صغار، هذني زواج الزوج، هذني حمور الباقيات. اي زوج على 10. وهنا شادات ايضا الزوج على 10. هنا ايتك على 5. حتى الزواجل تك على 5، الزوج 10. هذا سطح بيعة واحدة على 12,000. طواير وحيل. بيعة واحدة ذني سطح طواير وحيل على 12,000 بيعة واحدة. هذا سعره 25,000 وبي مجال. آلاج 25,000 وبي مجال. تكفحل حبيب، تكفحل. هذني سطح ارافل بسود بيعه واحدة على 14,000. سطح ارافل بسود بيعه واحدة على 14,000 الزوج. هنا الغالي متابعنا نتشرف به وبالاهل الطيبين. سوق بغداد جديدة بوقفه العصر. شلونك اخوي؟ هذني شنو تبيعهن؟ اشتريتهن؟ لا والله اشتريتهن. اشتريتهن؟ بالخير والبركة عليك اخوي. ربي يحفظك، ربي يحفظك اخوي، على راسي. على ايش قد هاي؟ هاي على 12. على 12,000. هاي بيعه واحدة هي وهاي جواها. هاي وهاي على 12,000 بيعه واحدة. 37 طير كل عدد 37. 15 بيهم عيون سود. العدد 15 عيون سود والباقيات عيون بيض. كلها حلوة ما بيها طير مو حلو. طيور حلوات. طواير فحل؟ طواير فحل، لا بيها رجي لا بيها. هذا وياهن هذا؟ اي هذا قالب وياهن. هذا قالب شدري ابو عيون البيض. اقشم. اقشم. عيني. شلونك حبيبي الغالي؟ هلا بيك اكثر يا طيب. هلا باخوي. عيني. زوج 30؟ لا هاي الزوج 50. هذني الزوج 50. احكي لي النوعيات والمواصفات مالته. حبري، حبريات لبخ. اي. بيتنجانيات لبخ ورمانيات لبخ، كلها لبخ. هذني لبخ رماني حبري بيتنجاني لبخ ذني يسموهن. ان شاء الله حبيبي خدمة الطيبين. عندي هذا الزوج 50 وعندي بين 60 وعندي 40. اكو الزوج ب 40، اكو الزوج 50، اكو الزوج 60. واسعار مناسبة ان شاء الله. تعالوا لهم ما يقصرون وياكم طيبين. سيد نزار وسيد علي. عيني. هذا المساك العشب الزوج على 20. الزوج 20. هذا شنو شاملي هذا؟ شوامل بس. اي بيد ذني 20,000 زوج. طيره وفحل. هذا الفحل وهاي الطيرة. والمساك العشب بيش؟ زوج 20. زوج 20. والعاديات؟ لو ما عندك عادي 15. زوج 15. عاشت ايدك. كله رافل ذني زوجهن بيش؟ رافل ذني زوجهن 15. ربي يرزقك يا غالي حبيبي حبيبي حبيبي. هذني شنو فرخات؟ هذن فرخات. بيد ذني؟ هذول 6 ب 15,000. العدد 6 ب 15,000. عاشت ايدك. فرخات طينه. هذني شنو رجل بط؟ هذن رجلين بط وعشب. عشب ورجلين بط، الزوج على 20. عشب ورجلين بط، ذني الزوج على 20. ذني الزوج 15. هذني طيره وفحل؟ طيره وفحل عاديات زوجهن 15. نال غوالي السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون الصحة؟ هلا حمودي. جمعة مباركة علينا وعليكم. مثل ما طلبتوا يوم الجمعة العصر، أنا ولو تعبان جيت من سوق الغزل بس تدللون، عيوني لكم وللمشتركين الطيبين. عيني شوفنا الحلال اللي عندك. هاي منها على 1000. هذني الطيور على 1000. تكة ب1000. أي تك على 1000؟ أي تكة ب1000 دينار. النوعيات شنو؟ زواجل حمر بصار وصغار. أي تك على 1000. شادات صغار تكة ب1000. رقم تليفونه موجود مع باقي الارقام بالوصف، اتصلوا عليه. هذني على 1000 دينار. واللي يريد كلهن ب10. ربي يرزقك. جوز بعد ال2000 وين؟ هذني على 3، الزوج ب5. هنا تك ب3، الزوج ب5. زوج ب5. تك على 3، الزوج ب5. الجو على 2000. هنا تك ب3، الزوج ب5. تور حلوات. هذني على 2000. تك ب2000. تك ب2000، زوج ب4. زوج ب4، تك ب2000. حمر حلوات ذني وبين شعله وشوامل. هذني عندي على 4 ذني. خلي يشوفوني. شعتن منا كذا. عيني ذني ابو كاظم. ذني على 4. تك على 4. تك على 4. تك على 4 ذني. يعجبكم سعره 4000. 4000. جو السوق. عمي ولجينا من طرف حمودي بخدمته يحلف. ربي يرزقك مخدوم. عيني. ابو كاظم الغالي. لا تنسونا، عليكم باللايكات. ربي يرزقك يابا. هلا هلا، ما ضل شيء المليونين بعد قلبي ان شاء الله. اي والله لا تنسونا، ربي يحفظك وما احبابنا اصدقائنا. لا يتمتع نتونس ونشوف الحيوانات هاي، جميع الحيوانات نشوفها. ربي يرزقك وجوا السوق. عاشت ايدك من طرفك. هلا عاشت ايدك. عيني هاي بيعه وحده لكم منهن. اي زوج على 20 بيهم باسود باحمر بالاج باصفر. اي زوج على 20 طيور حلوة ارافل. اليوم 4 دجاجات وديك موجودات يم سيد نزار. ديك ب 20، الديك على 20، والدجاجات الوحدة على 15. هاي ام رقيبه واثنين فيوميات، وهاي الوحدة الحمراء كلش حلوات ذني مال بيت. الديك ب 20,000 والدجاجات الوحدة على 15. نهايتهم الدجاجات الوحدة على 15 والديك على 20 وبياضات. ربي يرزقك سيد صادق ان شاء الله سيدنا. 4 دجاجات وديك. هذني افراخ عرب مال مفاقس، وجبة حلوة وافراخ خشنات يم سيد نزار تلقوهن. رقم تليفونه موجود مع باقي الارقام بالوصف. عيني على 4، جملة مفرد، جملة مفرد، الزوج على 4. الوان حلوة، ناصحات وخشنات. ذني فراخ مينا صغار، سعر الوحدة 35. هذا الحمام القمري زوج 25، حمام قمري يا كريم. اي زوج 25، اي زوج 25 مال بيت. هذا قفص واحد ذني، قفص واحد ذني متوالفات، زوج على 25. ليش هذا الديك اخوي؟ هذا سعره 15,000. ديك توجن شعر. هذا ب 35,000 البلبل طور، هو والقفص 35. وهذني فراخ الدجاج العربي مال مفاقس، الزوج على 5000، خشنات وحلوات. زوج على 5. وهنا السمان زوج على 5 ايضا. هذا سنجاب اليف، شلون سعره اخوي؟ هذا ب 50,000. هو قفصه؟ هو والقفص مالته. سنجاب اليف ومال بيت مدرب وكلش حلو، سعره 50,000 هو القفص. هاي بيش هي وفراخها؟ 50. دجاجة عربية وياها فراخ، العدد 8 9، العفو العدد 9. دجاجة عربية وياها فراخ، العدد 9، 50,000. الافراخ الوان حلوة. هذني ديك دجاجة كوجن ريش كلش حلوة، طوبة 50,000. دجاجة بياضة، دجاجة بياضة سعرهم 50,000. ديك دجاجة كوجن شعر 5 اصابع كلش حلوات، سعرهم 75,000. هاي الفناجز زوج 12,000، زوج على 12,000 ذني الفناجز، امايات كبار. الحب هنا الزوج 15000، وهنا الزوج على 20000. شلونك حبيبي؟ شلونك يا غالي؟ فدوى لقلبك حبيبي. هنا الزوج على 15 وهنا الزوج على 20. محل يحيى لبيع جميع انواع الاقفاص، والاسعار تنافسية بالجملة وبالمفرد. تعالوا له ما يقصر وياكم، خانات اقفاص شو تريدون موجود. حلال، هاي السلات، المأكليات، المشربيات، معالف، شو تريدون موجود عنده. رقم تليفونه موجود مع باقي الارقام بالوصف، اتصلوا عليه ما يقصر وياكم. تحياتنا لكم، اسعار تنافسية جملة مفرد. هذا فحل فزن سعره 45000 وحده، وهذني دجاجات شعر الوحدة على 40. محل يحيى الفزن ب 45، والدجاجات ذني شعر فول 5 اصابع الوحدة على 40. هذني دجاجات كوجن الوحدة على 30 وبيها مجال. دجاجات كوجن بياضات. الارانب الصغار الزوج على 10000، والكبار الزوج 15000. الاميات الكبار الزوج على 15000، والصغار الزوج على 10000. محل يحيى. عين ذني حبحاب. اي على ايش قد اخوي الزوج؟ على 30. زوج 30 حبحاب كويتي، بعدهم مخاليف كلش حلوات. اي زوج على 30؟ اي زوج 30. حبحاب كويتي، هذا الدجاج الكويتي. لا لا حلوات حلوات مبينات، عاشت ايدك. مبينات الديوشه والدجاجات مبينات. ربي يرزقك اخوي. عيني هذا اللي اصغر منهن ذني؟ بيهن اسباني وبيهن حبحاب ذني. زوج على ايش قد ذني؟ هذني على 25. هذني على 25. هنا اي زوج على 25. هنا قلنا لكم الزوج على 30 ذني فراريج. هذني اصغر منهن زوج على 25، بيهن اسبانيات وبيهن حبحاب. هذا قد الزوج؟ صفر وشعله بصفر ذني. بيعه وحده الزوج 60000. نهايتها اخوي؟ نهايتها الزوج على 60000، بيعه وحده، بيهن صفر، بيهن شعله بصفر، مكعكلات كلش حلوات، سطح واحد، طواير وفحيل. الزوج على 60000 قفل. بلابل ذني ذيل طويل الواحد على 30. وهاي الهداهد الصغار الواحد على 50، هدهد صغير. البلابل الواحد على 30، والهدهد الصغير الواحد على 50. الهدهد الصغير الواحد على 50، والبلابل ذني ديال طويل الواحد على 30. هنا وجبة مال بلابل صغار الواحد على 20000. بلابل فراخ درجة أولى من بعد ما جايبين من البستان مالتنا، أي واحد يريد بخير يدلل الشباب. بلابل درجة أولى بقاسم أبو الزينات. دللوا. أمشي التعليقات يا حبيبي، أمشي التعليقات والمشاركة الحلوة. يدللون الشباب. عين على 40 الزوج. بلابل درجة أولى جايبين من البستان وبيهم خير يدللون الشباب. الزوج على 15. هاي طيور الحب، اميات كبار كلش حلوات، بيهم مزاويج. وهنا الفناجز انتاج عراقي، الزوج على 10000. محل عيسى. سوق بغداد جديدة، وش تريدون موجود عنده، اقفاص، بيوت مال طيور حب، مال فناجز، جميع انواع الاقفاص، جميع انواع الطعام، شو تريدون موجود عنده، تعالوا له ما يقصر وياكم. هاي الاسماك الجميلة الموجودة محل حسين، راح نصور لكم اياها ونذكر لكم النوعيات والاسعار. هنا gold fish امايات زوج 25,000. gold fish امايات كبار زوج 25,000. gold fish ذي الرباعي امايات، اسماك جميلة جدا من محل المولى اليوم. عيني على 20,000، هنا على 20,000، هنا على 20,000. امايات كبار وخشنات. وهذا الني صورنا لكم اياهن، الزوج على 25، ذني خشنات وحتى 20 يرهمن، يتدللون المشتركين الطيبين. عيني هاي ال tetra على شقد؟ زوج 3، زوج 3000. اسماك ال tetra الوان حلوة مثل ما تشاهدون اخواننا الاعزاء، اجتماعيات ذني، اجتماعيات، الوانهن حلوة، زوج 3000. عيني كامل زوج 2 4 5، زوج ب3، 4 سمكات ب5000. gold fish صغار. وهنا وجبة مال حلزون محل المولى، الزوج 2000، 2 حلزونات ب2000. الحلزون التفاحي هذا يسموه، الواحد ب1000، الزوج ب2000. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.